في الصباح فاش جاك شاف ديك المنظر بغى يتسلق ديك الشجرة، تسلق ليها حتى وصل لواحد الارض سحريه فوق السحاب، كان فيها واحد القصر كبير ساكن فيه واحد العملاق. واحد شوية العملاق بدا كيهضر وقال كنشم ريحه ديال دم انسان. فجاك تخبى منه باش ما يبانش. واحد شوية بنت ليه قطع ديال الذهب ملوحين على الارض، هو يجبدهم خداهم وهرب. رجع للدار تسلق، عاود تسلق الشجرة. النهار التالي جاك عاود تسلق ديك الشجرة. هاد الخطرة فاش كان كيدور في ديك الارض السحريه اللي فوق السحاب بانت ليه الدجاجة كتبيض بيض ذهبي، فخداها ورجع في حاله. ففي ديك اللحظة جاك طمع وقرر انه غيعاود يرجع المرة الثالثة. فعاود تسلق الشجرة ويلقى واحد الاله موسيقية، ولكن غير وقف على ديك الاله الموسيقية وهي بدات كتدير الاصوات وهي تفيق داك العملاق.